السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قبل ما نبدا بالتقديم ديال اسم الجمعيه وشنو الاهداف ديالها، خصنا نشكركم على هذا المجيء ديالكم للكوت ديفوار، والحمد لله هذه المره الثالثه اللي تجي مدينه اف ام عندنا هنا باش نديروا برنامج. تنشكر معالي الوزير والناس اللي معاه في الوزاره على المجهودات القيمه التي يقوموا بها من اجل الجاليه المغربيه بالكوت ديفوار. الاسم اللي هو الزاني شادي عبد السلام، رئيس المجلس الاستشاري المغاربه المقيمين في الكوت ديفوار. انا قائم بالكوت ديفوار هنا 35 سنه، الشغل ديالي تاجر ان شاء الله. نشكركم جزيل الشكر على هذه الالتفاته الطيبه من اذاعتكم الالتقاء بالجاليه المغربيه في الكوت ديفوار والاستماع الى مشاكلها والتعرف على التحديات والمعيقات التي تواجهها المرأة المغربية في ديار المهجر. نعم. خصوصا بالكوت ديفوار. شحال من سنة وانتم هنا مزيان؟ هذه 22 عام وانا في هذا البلاد. والمدينة اللي كتسميوها في المغرب؟ أنا من مكناس. السلام عليكم، مرحبا بك سي ميلود الخضار، مرحبا بك الأخت رجاء. هذه اللقاء الثاني. مريم بوحمالة، مدينة الدار البيضاء، مديرة تجارية بساحل العاج، وكنشكركم على هذه الزيارة الطيبة وإن شاء الله تكون لقاء ممتع. سولا دوبوي من 1973 مزيان من مدينة فاس، وبهذه المناسبة كنرحب بكم. بارك الله فيك. نتمنى لكم إقامة طيبة وتنشجعكم على هذا الشيء اللي كتعملوا، لأن كتعملوا واحد الوصل بيننا وبين المغرب، وهذا شيء طيب، والجالية كتشكركم جزيل الشكر. مرحبا بكم. سلوى جباح من مدينة الرباط، مقيمة بأبيجان من سنة 1995. مرأة متزوجة، ربة بيت، زوجة وربة بيت، أم لثلاثة ديال البنيتات. تبارك الله تبارك الله. يزيلف زينب، أنا في الكوت ديفوار هذه 35 سنة ما شاء الله. أم الخمسة ديال الوليدات راه كبروا تبارك الله. اوكي، شوف الولاد يكبروا كما كبروا تيبقاو ديما صغار في العيون ديال الوالدين. 5 ديال الوليدات و6 ديال لي بيتي زونفون. تبارك الله تبارك الله تبارك الله. المهم مرحبا بكم، لانكم نتوما فريمون كديروا نقطه كومون دي ان تري دونيون. وي سي فري. بيننا نقطة وصل بينكم وبين بطبيعة الحال البلاد ديالنا والمهم تخرجوا لنا الصدى ديالنا ضروري هذا واجب، وكنشكركم بزاف على هذا العمل الخير. شكرا. Je me présente, Firaoui Youssef. Alors moi c'est un peu particulier, je suis né marocain, j'ai grandi en France et je vis maintenant en Côte d'Ivoire. Bien. Depuis une vingtaine d'années, je suis arrivé en vacances et je suis resté depuis ce temps-là. Sinon, merci à vous de nous mettre encore à l'honneur une fois de plus. Bien sûr. De toute façon, on aura beaucoup de choses à dire durant la soirée. On est là pour ça. Et on va passer un bon moment ensemble. Merci سي فراوي. إذن سلوى الزاني، اليوم الجمعية هي متواجدة وكذلك لها أدوار. أولا بغينا نتعرفوا سلوى الزاني على شنو هي البرامج اللي كتقوموا بها فائدة الجالية داخل كوت ديفوار. فيما يخص البرامج، عندنا برامج اللي تنقوم بها سنويا. دابا درنا البروميير اديسيون، لا دوزيام اديسيون، ان شاء الله ندخلوا للتروازيام اديسيون. عندنا المساعدات اللي تكون في الشهر الكريم ديال رمضان للعائلات المعوزه. عندنا لي بري اللي تنعطيو للدراري اللي تنجحوا في الباك والبروفي. جميل. عندنا لي دون دو سون، وفي 2 فوا بارون، 2 نوبات في العام، انترفال ديال 6 موا. وعندنا لا رونتري سكولير هي اللي دابا شغلنا البال ديالنا ان شاء الله ديسي كلكو جور غادي نديرو هاد القضيه هادي باش نجمعوا الدراري اللي ما في حالهمش، وسورتو داك الوليدات اللي من الزواج المختلط هما اللي تيهمونا حنا في هاد الدرجه هادي. ماشي الوليدات والامهات ديالهم، لان كاين بزاف المشاكل اللي نطرحوا لها من بعد ان شاء الله.
وعندنا بعض الانشطه فيما يخص السبور، كنديروا دي ماتش دو فوت دي تروك كوم سا. كاين شي مسائل اللي تتكونش مقرره وتجيب وحدها هكذاك تنقوموا بها. وعاد تنشوفوا المسائل ديال المشاكل ديال التجاريه ومشاكل ديال بزاف ديال لان دابا البلاد هنا الحمد لله ولينا 5000 واحد هنا في البلاد، وكاين المشاكل يوميا خصنا نقوموا بهذه الحل ديال هذه المشاكل ونتقربوا من هاد الناس هادو ومو نسمعوا منهم الا عندهم شي، نحاولوا نقدموا لهم شي المساعده من جميع النواحي. بغينا سؤال ومشترك للجميع حول الانطباع ديالكم ومدى يعني التاثير ديالو على النفسيه ديال المغاربه المتواجدين هنا. شكرا للاخ ميلود. هي القضيه اللي بغينا نشرحها في هذه المساله هذه، ما خصناش نشوفوا هي الانطباعات ديال المغاربه، خصنا نشوفوا حتى الانطباعات ديال العاجيين ولا الناس ديال سوريا الموجودين هنا. صحيح. لان هذا في النظريه ديالنا حنايا ديال الجمعيه ديالنا بعد ما ناقشنا هذا الموضوع بزاف ديال المرات، ما خصناش نشوفوا داكشي اللي توقع بين البلدين، خصنا نوصلوا داك الرساله للشعب الايفواري. تمام. لان ما خصناش نطيحوا في الاخطاء اللي طاحوا فيهم دول واحد اخرين. نخليو داك المعاهدات اللي كاينين وداك الشيء الشراكه ديال الجنوب الجنوبيه اللي كاينه، خصنا نوصلوا داك الميساج للشعب الايفواري ونحتكوا به. تماما. ونديروا معاه مسائل اجتماعيه ومسائل باش اللي يعرف يحس بان كاين واحد الكونتاكت بين المغاربه وليزيفواري. هذا هو اللي حنا اللي خدامين عليه حاليا. وتقربنا من بعض الجمعيات من بعض لي زونجي نحاولوا نخدموا معاهم باش الناس العاجيين وسورتو المسلمين اللي موجودين هنا، ونحاولوا نخدموا حتى مع كلكو اون جي ايفانجيليك ان شاء الله نبداو نخدموا معاهم باش الشعب الايفواري يحس بان كاين كوميونيتي ماروكان هنايا اللي راه تقضي واحد المصالح وتتقرب منهم وتتساعد وتدي انتم كنساء اللي هما قدام هنايا في ساحل العاج، في نظركم شنو هي المشاكل اللي تسعى المراه من الدرجه الاولى باش تقدر توجد الحل ديالها؟ اول شيء يعني هاد المنطقه وهاد الجاليه ديال افريقيا، الجاليه المغربيه بافريقيا كانت يعني الى حد ما كانت مهمشه بعد الزيارات المتكرره لسيدنا لهذا البلد. صبحنا يعني حسينا بواحد الارتياح نفسي من الدرجه الاولى، ومن بعد داكشي يعني بانت بزاف ديال يعني تسلطات الاضواء على هذه الجاليه وتعطاتها يعني تعطاها شيء من الاهتمام. تماما. والاكثريه فاش يعني جاو الاستثمارات المغربيه لهذه البلاد وبداو كيتخلقوا فرص الشغل وتبدلات شويه الاوضاع. بالنسبه للمراه المغربيه في الكوت ديفوار كاين بزاف ديال المشاكل اللي كتخبط فيها. نعم. ومن يعني من اكثر هذه المشاكل هي المشاكل ديال الزواج المختلط. نعم. ايه يعني كنلقاو بزاف ديال النساء مطلقات. نعم. وكيعانيو بزاف لان كيدخلوا المحاكم كيبقاو يعني المده طويله هما في المحاكم وما كياخذوش نعم. حقهم. كاين المشكل ديال كاين كذلك المشكل ديال العمل. نعم. بالنسبه للنساء هنايا واخا كتعطاتهم فرص ديال العمل يعني كتكون الاجور هزيله بارابور الاجور ديال الرجال، مع العلم انه كتكون نفس العمل ونفس العطاء. نعم. ونفس نعم. وفي حين ان هذه المراه هذه اللي يعني كتعرض لهذا المشكل هذا كتكون هي ربة الاسره. تمام. كتكون هي اللي قايمه بالاطفال ديالها، هي اللي قايمه بحياتها. سكيفي كيكون واحد المشكل كبير وهذا نعم. المشكل هذا كيعانيو منه يعني واحد الفئه كبيره من النساء. نعم. هنا في الكوت ديفوار. في نظرك
المشاكل فاش كنعرفوها؟ اكيد بانه الجميع يسعى الى ايجاد الحلول من خلال هذه اللقاءات اللي كديروا نتوما، خصوصا المجلس ديال الجاليه ديال المغاربه اللي كيتواجدوا هنايا في كوت ديفوار. فعلى مستوى يعني جدول الاعمال ديال الجمعيه، لانه اكيد الجمعيه هي كتشتغل على طول السنه من اجل ايجاد بعض الحلول، وهذه الحلول هي كتكون موضوع على جدول الاعمال ديالكم، وبالتالي كنرسلوها للجهات المسؤوله اللي هي السفاره المغربيه اللي كتواجد هنايا. ففي نظركم الناجيه العلاقات المتواجده ما بين الاداره ديال المغرب وديال هنا كيفاش يمكن لكم تعبروا عليها؟ بالنسبه للجمعيه نتاعنا كانت يعني سبق لها وقامت بواحد المبادره ديال انها استدعات النساء، وخصوصا النساء اللي عندهم الزواج المختلط، باش تسمع المشاكل ديالهم وباش تصنت لهم وباش تعرف يعني شنو هما التحديات اللي كتواجهها المرأة المغربية. نعم. كان لقاء تواصلي باش تعرفوا. نعم. يعني وكان واحد النقاش والاكثريه يعني كيكون هذا المشكل ديال الطلاق، ديال المساله الماديه، ديال العمل، ديال المراه بساحل العاج عندها بزاف ديال الادوار، وكل امراه الداخل ديالها عندها بزاف ما تعطي، عندها بزاف ما تقول، ومن كتلقى جمعيات اللي كتوجه ليهم كتخفف عليها العناء 50%. بصح حنا ما كنعطيوش حلول 100%، ولكن على الاقل كنحسوا باللي ديك المراه كنحسوها باللي هي راه ماشي بوحدها، باللي راه حنا معاها، باللي حنا قادرين اليد في اليد نزيدوا معاها حتى نلقاو الحلول. كيف ما طرقت الاخت نجيه لبزاف ديال المواضيع، ان مثلا سوق الشغل كيختلف من المشغل، من جنسية مشغل في الثمن، من نوعية الشغل في الثمن، وكتحس المرأة بواحد شوية ماشي بزاف ديال الإهانة، خصوصا نعم تكون امرأة أرملة أو مطلقة أو امرأة مسكينة أم عازبة عندها 3 الوليدات ولا 4 ديال الاولاد، وكتمشي لواحد الشغل وعندها المواصلات، عندها الاجار، ايجار البيت، عندها الكهرباء، عندها الماء، عندها بزاف ديال الامور، وكتاخذ واحد الثمن اللي هو بخس، كتضطر انها تمشي في مواصلات اللي هي بسيطه، مخصصه غير واحد الفئه ديال الناس باش تقدر توفر لقمه العيش للولاد ديالها. بالنسبه للمشكل ديال الزواج المختلط، هو مزيان من واحد الناحيه ان النسل كيتغير، كيكون تواصل ديال الدول، ثقافات مختلفه، ولكن الا ما كانش ناجح كتكون اضرار نفسيه على الوليدات واضرار معنويه على المراه. حيت من كتجي المراه كتجي لهنا كتلقى راسها لا الدوله ديالها حامياها ولا الدوله المستقبله حامياها، شنو غادي دير؟ نعم. فكتلجا الجمعيات. يعني هذا هو الدور ديالنا اللي كنتمنى والله يوفقنا باش نقدروا نخفوا على النساء، وان شاء الله بهم وحنا معاهم غادي نوصلوا لبزاف ديال الحوايج. الحاجه الوحيده اللي بغيت نضيف ان فعلا باش تستقبل هاد الناس وتسمع ليهم خص تكون عندك دوره في علم النفس. صحيح. حيت اي واحد كيجيب واحد المشكل بالنسبه لي انت هو داك الباجي ماجيك، داك الباجي الماجيك غير غادي تلقى لا سوليسيون، ما كيعرفش باللي راه انت عندك انت غير واحد القدر اللي ما تقدرش تو با ديباسي. دونك خصك تكون عندك رحابه الصدر، خصك يكون عندك كيفاش هذاك العصبيه ديالو وهذيك التقليقه ديالو تمتصها ليه باش تخلي اول حاجه كترجع له الثقه في نفسه. حيت الا حتى انت ما سمعتيليش غادي توجع، حيت انت الا ما سمعتيليش غادي توجه لشي حوايج اللي هما ما مزيانينش لا يحمد عقباها. تمام. كاينين بزاف ديال الفجوات، هذا الشيء علاش كنحاولوا ما امكن نرجعوهم لينا ونرجعوا لهم الثقه في روسهم. نعم. نشكركم على هذا السؤال. بغيت نرجع قبل شيء على العلاقه ما بين لا كوت ديفوار وساحل العاج والمغرب. هي علاقه طيبه وعلاقه عندها واحد التاريخ قديم. صحيح. التاريخ كيرجع للمرحوم محمد الخامس الله يرحمه وأفويت بواني، وكيرجع للمرحوم الحسن الثاني وأفويت بواني. يعني ماشي علاقه جديده، هي تواصل ما بين
الشعب المغربي والشعب العاجي والشعب الافريقي. هي يعني والحمد لله بالمجيء ديال سيدنا محمد السادس الله ينصرو زادت حلت واحد، هي كان واحد بحال واحد شويه ديال الركود فتور، ولكن ملي جا سيدنا الله ينصرو البيبان تحلت، البيبان تحلت كلها، وبالفضل ديالو الشعب والجاليه اللي في افريقيا عامه، لان دابا الناس ما تيهضروش غير على لا كوت ديفوار، الافارقه اللي في غينيا ولا اللي في غانا ولا اللي في بوركينا فاسو ولا كلهم تيشيدوا بالمجيء ديال سيدنا الله ينصرو والرجوع ديالو للاتحاد الافريقي، لان عطاتهم واحد الشحنه. تمام. لان بالعاده المسائل تحلت وعندهم ورجعت عندهم واحد الثقه، لان دابا الملك ديالنا الله ينصرو ما بقاش غير الملك ديال المغرب. تماما. بكل صدق وبكل امانه رجع الملك ديال افريقيا كلها. نعم. لان انا نظرا للمحبه اللي كتواجد داخل القلوب الافارقه. لان دابا حنا الحمد لله ملي بالمجيء ديال سيدنا، يعني حتى ملي المعامله التجاريه مع الدوله تغيرت. ملي بحال دابا كتقول له انا مغربي، ماشي بحال كتقول له واحد يعني حاجه اخرى. يعني العلاقه الحمد لله طيبه. من المسائل التجاريه المسائل التجاريه الحمد لله، يعني جاوا شركات كبار منهم ابناك. نعم. منهم شركات يعني مستثمرين كبار من المغرب، لي بنك لو توما توجدنا خداو واحد الحد اوفر، وبالعاد ديال الشركات مصنعه حتى هي جات وتيجي. يعني الحمد لله من المسائل ماشيه. بالنسبه لمستوى الاحياء الصناعيه هنا داخل كوت ديفوار، احنا كنعرفوا الاحياء الصناعيه هي موضوع استقطاب وجذب بالنسبه للاستثمارات. واش هاد المغاربه اللي دخلوا هنايا من غير الجانب المالي كالابناك ولا هذا، هناك من مصنعين اللي كيساهموا في الصناعه ولا مازال ما جاوش؟ كاينين بداو، كاينين الناس مصنعين بداو تيجيو كاينين الناس ديال السكن مزيان بداو تيجيو باش البناء مزيان. كاين بالعاده ديال الشركات ديالنا د المغرب الكبار تبارك الله راهم جاو لهنا وبداو يبنيو وبداو كيسوقوا المنتوج ديالهم هنايا، يديروا الانتاج. شركات كبار ديال بالعاده ديال ما يمكنش نذكر الاسماء ديالهم لان ماشي، انما الحمد لله المسائل ماشيه طبيعيه، وكاين مشاريع كبيره اللي قام بها سيدنا الله ينصرو. الحمد لله وهذا شرف لنا كبير لجميع المغاربه. صحيح شرف لنا كبير لان فريمون هزنا كيف تيقولوا سخنا كتافنا. نعم صحيح. Je remercie le bon Dieu et puis Sa Majesté le Roi de nous avoir donné la chance d'avoir la nationalité de nos enfants. C'est bien. Vraiment, c'était un ouf pour nous, parce qu'avec tous les problèmes qu'on a rencontrés, c'était pas évident vraiment باش نعاود نكونوا مرتاحين مع وليداتنا وهذا بلا جنسيه بلا والو. نعم. C'était vraiment un peu difficile. صح. ولكن الحمد لله مع هذه البادره اللي عطانا سيدنا الله يخليه لينا الله ينصرو. Vraiment ça nous a soulagé un peu. نعم. في الزواج المختلط كاين مشاكل كثيره، ولكن ماشي غير المشاكل، كاين شويه ديال تمام ايجابيات اللي هي ايجابيات. بون بالنسبه لي انا لان ما عرفتش انا الناس الاخرين. j'ai eu un premier mariage d'abord qui n'était pas bien. Oui. ومشى الفشل، والمارياج الثاني الحمد لله كانت ناجحه. ولو دو مارياج اللي ربحت فيهم هي رديتهم مسلمين. مزيان تبارك الله. الاول مسلم وبقى مسلم، والثاني مسلم والحمد لله. نعم. والمهم الحمد لله زعما دو كوتي يا با دو بروبليم. بالنسبه زينب للتعامل ديال الدوله الايفواريه مع النساء المغربيات اللي كيتواجدوا هنا، لانه ربما لمسنا بان هناك
ربما في الفرص اللي كتعطى ديال الشغل ما كيكونش واحد المساواة ما بين المرأة والرجل، ولكن على مستوى المرأة اللي واخدة الكوت ديفواري واش كتمتع بنفس يعني الحقوق الاجتماعية والفرص ديال الشغل ولا هناك فرق؟ سي لا ميم شوز، بحال المهم الفرق بون الفرق شاسع، لان بالنسبه لنا حنا اللي خدمنا معاهم في لا فونكسيون بوبليك ما كاينش شي صالير، الصالير ديالهم ماشي زعما ضعيف، يعني ضعيف بزاف، تيكون نازل السميت طايح بزاف تماما. كنخدموا مع المغاربه ومع اللبنانيين ساميو تماما، ولكن كاين واحد الاحترام كيعطيونا فريمون الاحترام كثير مزيان، وفين ما مشينا المهم ما معززين مكرمين ما كاين حتى شي مشكل. La Côte d'Ivoire a été le premier pays noir africain que j'ai visité. Donc je suis venu en vacances en ayant une opinion assez arriérée de ce que pouvait être le continent noir africain. J'ai été tout à fait émerveillé de ce que j'ai pu trouver. La chaleur humaine et puis vraiment j'ai trouvé un peuple chaleureux. Oui. Et en arrivant, j'ai tout de suite vu les opportunités d'affaires qu'il pouvait y avoir. Oui. Il faut savoir que j'étais en France, je travaillais pour un très grand groupe en France, où je gagnais très très bien ma vie. Et c'est une expérience que j'ai vraiment voulu mener jusqu'au bout, en me disant que c'était maintenant qu'il fallait que je sorte du cocon familial et puis que je tente ma chance. Oui. Et j'ai pu créer, diriger des entreprises avec des réussites. Et ça continue avec des expériences tout autant enrichissantes. J'ai obtenu la nationalité ivoirienne, donc, effectivement. Et voilà. D'accord. Alors, je vais d'abord ajouter une précision sur l'association. L'association, la CMRCI aujourd'hui, qui exerce depuis déjà des décennies et qui a été créée à la base pour défendre les intérêts des commerçants marocains. Des commerçants, des investisseurs marocains. Parce qu'il faut savoir qu'il y a encore 20 ans, les seules personnes qui venaient ici étaient essentiellement ou des commerçants ou des investisseurs, des hommes d'affaires. Donc notre association a évolué avec la mutation de sa population. C'est-à-dire la population marocaine depuis 20 ans a totalement changé. On a des employés, on a des gens qui viennent essayer de tenter leur chance, il y a des gros investisseurs. C'est-à-dire qu'on devient une population à part entière. On n'est plus juste des commerçants ou dans le business. Donc aujourd'hui, on a une population marocaine qui se retrouve un peu partout. Après, en termes d'un point de vue économique, vous savez, la Côte d'Ivoire, depuis 20 ans que je vis, moi quand je suis arrivé en Côte d'Ivoire, il y avait entre 12 et 15 millions d'habitants. Aujourd'hui, nous sommes plus de 25 millions. Donc s'il y a une mutation de la population, obligatoirement il y a des opportunités d'affaires. Il y a des marchés niches et il y a aussi, vous savez, tous les marchés, on va dire, que tout le monde fait, c'est-à-dire que ce soit dans le commerce, les grandes institutions, mais aujourd'hui il y a des marchés niches qui se développent, des marchés de création de valeur ajoutée. Bien sûr. Et ce sont des marchés que je conseille en tout cas d'explorer, parce que l'avenir aujourd'hui du business en Côte d'Ivoire est dans la création de la valeur ajoutée. من 2004 ما كانش يمكن الناس يتزوجوا في السفارة المغربية هنايا، بداو الناس يمشيو يتزوجوا في بلايص واحد اخرين، وهذا تيشكل واحد العائق كبير، لان داك الصداقة غير معترف به رسميا في السفارة المغربية، لانها غير موثق من طرف السلطات، ما يمكنلوش يتوثق هنا، تيخصو يمشي للمغرب باش يتوثق. ملي تيدخل الناس للمغرب تيجلسوا 2 سيمانات 3 كونجي، وباش يوثقوا داك الصداق تياخذ وقت طويل، ياخذوا تنظن شي محامي باش يصوب لهم الورقات ديالهم مسائل، وتيبقى داك الشيء ما غير موثق، وما تيهملوا داك القضيه هذيك حتى تيوقع شي مشكل شي نهار ولا هذا تيشوفوا يجبدوا داك الصداق باش يطلعوا للسفاره باش يدافع لهم على المصالح ديالهم. للاسف السفاره تدخل مدى الصداقه غير موثق وغير معترف به من طرف السلطات المغربيه. درنا بعض المحاولات السنه الماضيه، مشينا طلبنا موعد مع السيد الوزير اوجار وزير العدل الله يجازيه بخير اللي استقبلنا وسمع من عندنا في هذا المشكل هذا، وطلب منا نكتبوا رساله لوزاره الخارجيه اللي كتبنا رساله في هذا الموضوع، وصيفطوا الرساله ديالنا لاداكس وتبعنا الملف حتى لاداكس وقالوا لنا راه في لي ريسورس هيومان. هذه دابا اكثر من عام
وهذا الملف هذا قائم وما كاينش جواب على هذا الموضوع. السفاره حتى هي عندهم الاخبار ديال هذا المشكل هذا وما عارفينش فعلا مع من نتصلوا مع من وطلعت انا لهم واحد الحل بسيط جدا. وفي السنغال كاين العدول، قلنا لهم داك العدول اللي في السنغال يديروا دو ريجيستر، واحد الكوت ديفوار واحد السنغال، وبداو يجيو دو فوا باغ اون. غادي ياخذوا واحد البي دافيون سا كوت 3000 4000 درهم ويجيو لهنا شاك 6 موا ويوثقوا داك العقود اللي كاينين. وهذا المشكل هو تسالى. نعم. لكن لحد الان ما كاينش الحل لهذا المشكل، مازال ما كاينش الحل، وربما كتشكل حجرات عطره بالنسبه للنساء المغربيات. هذا المشكل دابا ملي تيكون الزواج ما تيكونش المشكل، هما هادو مزوجين والصداق ديالهم حلال لان كاين الشهود وكاين كذا وكاين كذا. وكاين بعض الناس اللي تيمشيو في واحد الطريق واحد اخر ديال القضيه ديال زوجتو كان في سياقكم عارفين هذه الكلمه شنو تعني. ومن تيوقع المشكل وتيوقع الطلاق تما تيبدا المشكل. نعم. لان ما كاينش الوثيقه ديال الزواج وما كاينش الوثيقه ديال الطلاق. تبدا المراه تتقلب على الورقه ديال الطلاق ديالها وما تجبرهاش. شنو تيدير السيد؟ نعم. تيهجرها وتيخليها بالوليدات ديالها. كاين اللي عندها 2 وليدات، كاين اللي عندها 3، ولا تيبات ما تيصبح ولا تيرجع للبلد ديالو وتتبقى داك المراه بحال معلقه. نعم نعم. وبالنسبه للحاله المدنيه يعني بالنسبه للتوثيق ديال الابناء في هذه الحاله كيفاش كيكون سي وزني؟ تنظن الحاله المدنيه ما تتصوبش، انا تتصوب في المغرب وتيكون الورقات كاينين وكاين لاك دو نيسونس مصوب في السفاره وهادشي وتصوب الكارت ديال السفاره والباسبور هادشي تيكون مساله عاديه. شحال كان المشكل ولكن دابا مابقاش المشكل الحمد لله. نعم. اذا نتحل بعد على الاقل هذا الجانب بالنسبه للوليدات باش ياخذوا داك العقد الشواهد الاداريه باش يمشي يقراو في المدارس. داك العقد اللي عندهم تيحسبوه كثبوت الزوجيه وتيقضيو به الغرض وتيصوبوا لهم لي كارت ديدونتيتي ديالهم تيصوبوا المسائل ديالهم. ولكن في حاله وقع شي مشكل ولا السيده بغات تطالب بالحقوق ديالها ولا لان تعرف هاد الناس هادو كلهم اللي تيتزوجوا بهم من جنسيات وحده اخرى كاين مقدم الصداق ومؤخر الصداق. نعم. تتبغي المراه تطلب عندنا بعض الحالات اللي قائمين حنا عليها تطلب المراه مؤخر الصداق ديالها ما تيمكنلاش تحصل عليه. تمشي لعند الناس الشيوخ ولا هذا باش يدخلوا تيقول لهم اودي حنا ما عندنا ما نديرو خصكم تمشيو للمحكمه. نعم. تمشي للمحكمه عندها حتى شي وثيقه باش تمشي للمحكمه. نعم نعم. اذا السي الوزاني كاين كذلك نقطه هي تؤرق الجاليه المغربيه اللي كتواجدنا في كوت ديفوار اللي هي تسويه الوضعيه ديال الاقامه واللي هي في نظركم جميع تيقول بانه هي مكلفه خصوصا اللي عنده اون فامي نومبروز اللي عنده عائله كبيره فبالتالي كتصبح كلفه كثيره بالنسبه للميزانيه ديالو. اول حاجه باش ندخلوا لهذا الموضوع خصنا نعرفوا بان لا كوت ديفوار سي ان بي سوفران عنده القوانين ديالو تيمكن له يحط القوانين ديالو كيبغى وحنا ما علينا الا نطبقوها. ما يمكنناش نتجاوزوا القوانين ديال واحد البلد اللي حنا مقيمين فيه. حنا تفاجئنا بهذا المونطون اللي داروا ديال 300,000 فرنك سفامي ديال 5000 درهم وللاسف دابا من بعد ابارتير دو فان افريل زادت واحد لا ماجوراسيون ديال 20% اللي ولا دابا مع كلكو شهور ولا بشي 7100 درهم. كاين العائلات اللي فيهم 4 و5 ديال الناس ديال النفوس ما يمكنش يخلصوا هذا المونطون هذا. والناس اللي ماشي كلشي تيفهم وتيوعي هذا الموضوع هذا. كاين الناس اللي تيقول كيف يعقل بان العاجي في المغرب ولا الايفواري في المغرب تيخلص 100 درهم وحنا غادي نخلصوا 7100 درهم. ما تيفهموش هاد الناس هاد. حاولنا نديروا بعض المراسلات للعدد ديال الجهات المسؤولين علينا وحنا تنسينوا لحد الان ما كاين حتى شي جواب وكل شيء معلق وعدد كبير ديال الناس راهم في وضعيه غير قانونيه في هذا البلاد. Donc aujourd'hui si nous Marocains on a envie de pérenniser notre vie ici, déjà ça passe par une intégration dans vraiment le tissu économique, de développer des business qui vont nous permettre de générer de l'emploi pour justement notre communauté. Comme on a pu le dire tout à l'heure, le pouvoir d'achat en Côte d'Ivoire n'est pas très élevé. Et aujourd'hui, les Marocains ne peuvent pas se contenter du pouvoir d'achat ivoirien, en sachant que c'est quand même un des pays qui est les plus chers du monde. Là, en termes de coût de vie, c'est l'un des pays les plus chers. نرجع للقضيه ديال الناس كيفاش يدخلوا الفلوس ديالهم من المغرب.
تقريبا القانون ديال العاجي والمغربي تقريبا نفس القانون. نعم. هذه الناحيه هذه، والقانون الفرنسي دخل عليه بعض التعديلات. المساله بسيطه جدا، اي واحد تيخلص الضرائب ديالو، تيخلص لي جي على لي بينيفيس ديالو لامبو سور ريفوني، داكشي عنده الحق يدخل واحد القدر معين من داك نعم العائدات ديالو. نعم. كاين بعض الناس اللي الاتفاقيات اللي تيكونوا ببعض الشركات اللي تاخذ واحد البورسنتاج اللي تستثمروا في نفس البلد تيبقى هنايا، وتاخذ ذاك البورسنتاج الاخر اللي تدخلوا المغرب. هذا بحال هاد المسائل عاديه واضحه. قضيه واحده اخرى هي اللي تنبغي من هذا المنبر نوجه نداء لي زانفيستيسور ماروكان في المغرب، لان تنشوفوا حنا بالنسبه لنا لا يعقل باش يكون واحد 26 ولا 30 شركه هي اللي موجوده حاليا في الكوت ديفوار. تنشوفوا المجهودات القيمه اللي قام بها صاحب الجلاله نصر الله، فتح واحد الباب كبير اللي خص الناس يستافدوا من هذا الشيء هذا ويجيو لهنا يستثمروا على الارض خصبه، وتخص الناس يجيو لهنا. نعم فهمتيني، ما خص الناس يتشجعوا شي شويش، والحمد لله 26 ولا 30 شركه اللي كاينه هنا كلهم خدامين كما تنعرفوا حنا بان ما عندهم حتى شي مشكل، وكل شيء في امان الله وحفظه. خص الناس يجيو لهنايا يستثمروا، مع هذا الوقت مازال كاين، لان الناس بلدان واحد اخرين بداو يجيو لهنا، منهم الالمانيين، التركيين، الصينيين. وسمعت مؤخرا حتى الهنود جاو لهنايا وراهم جايين بواحد الكثره كبيره. هادشي ديال الانفورماتيك وهاد المسائل هذه كلها، وهادشي هذا كله كاين بلايص هنا خاوي اللي المغاربه ما تيجيوش عمرهم ما فهمناش علاش. 26 شركه ولا 30 سي ترو بو. نعم. بالنسبه للمغاربه اللي هنا الحمد لله المغاربه فاهمين واحد القضيه مهمه، هي كل واحد راه سفير في هذا البلد. مزيان. ما كاينش اللي تيخلق مشاكل، ما كاينش الحمد لله اللهم لك الحمد ما عندناش هذه الناحيه، ما عندنا حتى شي مشكل. نعم. الناس عارفين الدور ديالهم، وسورتو من بعد الزيارات الملكيه هادشي تضاعف. نعم. لان المغربي ولا كلشي تيشوف فيه، ما خص حتى شي واحد يدير شي واحد الخطوه اللي غلطه ولا هذا باش ما يفسدش داك السمعه وداك الشيء اللي بنى صاحب الجلاله والناس اللي معاه والمستشارين والحكومه. هادشي كل ما خص حتى واحد يفسد هادشي هذا. يعني حنا ماشيين دابا وحاضرين راسنا، لان كلشي العيون كلها الاضواء مسلطه علينا، وخصنا نحداو راسنا باش ندور. هذه القضيه واحد المساله بسيطه، عاوتاني ماشي بسيطه، هي بسيطه ولكن كبيره. الاخت جبت الهضره على الدراري ديالنا اللي تيقراو هنايا، يا حبذا يشوف الدوله المغربيه كيفاش تناقش مع الدوله العاجيه على قضيه الناسيوناليتي. فهمتيني، بقى نقلبوا الكوطا ما الكوطا وهادشي هذا كله بزاف، يفتحوا واحد المجال للناس الوليدات اللي خالقين هنايا وكابين هنايا يعطيهم ناسيوناليتي. نعم. بحال دول العالم واحده اخرى، وهاد المشكله هذه تحل. نعم. خص اللي يهضر، دابا ما كاين حتى واحد اللي تيهضر على هادشي هذا. نعم. كلشي تيبقى ساكت، كلشي تيشوف.